দাওরা হাদিস তাকরির ছাত্ররা বুখারী শরীফের শেষ হাদিস পড়বেন, মনোযোগ সহকারে শুনবেন, এরপরে বুখারী শরীফের শেষ হাদিস এবং ছাত্ররা পড়া শুনবেন। বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম। আলহামদুলিল্লাহি রাব্বিল আলামিন والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبالسند المتصل من أستاذنا الشيخ الشريعة والطريقة محيي السنة وقاطع البدعة منازل الزمان العلامة المفتي محمد أنور حسين السيستي بارك الله في حياته. قال حدثنا الشيخ علامة الدكتور حبيب الله مختار الشهيد رحمه الله تعالى. قال حدثنا الشيخ علامة محمد يوسف بن نور رحمه الله تعالى. قال حدثنا الشيخ علامة أنور شاه كشميري رحمه الله تعالى. قال حدثنا الشيخ علامة محمود الحسن الدوبندي رحمه الله تعالى. قال حدثنا الشيخ علامة القاسم النانوتبي رحمه الله تعالى. قال حدثنا الشيخ علامة عبد الغني مجدد المحدث الدهلوي رحمه الله تعالى. قال حدثنا الشيخ علامة الشاه إسحاق محدث الدهلوي رحمه الله تعالى. قال حدثنا الشيخ علامة الشاه عبد العزيز محدث الدهلوي رحمه الله تعالى. قال حدثنا الشيخ علامة الشاه ولي الله محدث الدهلوي رحمه الله تعالى. قال حدثنا الشيخ علامة أبو طاهر الكردي المدني رحمه الله تعالى. قال حدثنا الشيخ علامة إبراهيم الكردي المدني رحمه الله تعالى. قال حدثنا الشيخ علامة أحمد البشاشي رحمه الله تعالى. قال حدثنا الشيخ علامة أحمد بن عبد القدوس أبو المواهب الشنابي رحمه الله تعالى. قال حدثنا الشيخ علامة شمس الدين محمد بن أحمد محمد رحمه الله تعالى. قال حدثنا الشيخ علامة زين الدين زكريا بن محمد أبو يحيى الأنصاري رحمه الله تعالى. قال حدثنا الشيخ علامة الحافظ ابن الحجر العسقلاني رحمه الله تعالى. قال حدثنا الشيخ علامة الحافظ أبو الفضل شهاب الدين إبراهيم بن أحمد التانوخي رحمه الله تعالى. قال حدثنا الشيخ علامة أبو العباس أحمد بن أبي طالب الحجازي رحمه الله تعالى. قال حدثنا الشيخ علامة سراج الحسين بن المبارك بن الزبيدي رحمه الله تعالى. قال حدثنا الشيخ علامة أبو الوالد عبد الأول بن عيسى بن شعيب الحروفي رحمه الله تعالى. قال حدثنا الشيخ علامة أبو الحسين عبد الرحمن أبو ابن مزهر داود رحمه الله تعالى. قال حدثنا الشيخ علامة أبو محمد عبد الله بن أحمد السرسي رحمه الله تعالى. قال حدثنا الشيخ علامة أبو عبد الله محمد بن يوسف بن مطر بن صالح بن بشر الملبي رحمه الله تعالى. قال حدثنا الشيخ علامة أمير المؤمنين في الحديث إمام المحدثين أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن البردزبة الجوفي البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلومهم آمين يا رب العالمين. باب قول الله تعالى ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزنون. وقال مجاهد القسطاس والعدل بالروبية
ويقال والقسط مصدر المقسط وهو العادل وأما القاسط فهو الجائر. وبه قال حدثني أحمد بن إشكاب قال حدثنا محمد بن فزيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم